أكبر سفينة في العالم، أسموها بأيقونة البحر. حمولتها 5 أضعاف حمولة تايتانيك، تتكون من 20 طابقا، تتسع ل8,000 راكب، مع 2350 من أفراد الطاقم، موزعين على 2805 غرف في 8 أحياء مختلفة، وتضم 7 مسابح ومتنزها وحلبة تزلج، إضافة إلى أكبر حديقة مائية بحرية وأكثر من 40 مطعما. تكلفتها بلغت قرابة $2 مليار. انطلقت في يناير 2024 من ميامي، تقدم رحلات أسبوعية. أسعار التذاكر تبدأ من $1,700 للشخص، لكن لديها مشكلة تثير قلق الكثيرين. هل تعلمون ما هي؟